يعتبر العراق واحدا من أكثر البلدان التي تضم أكبر عدد من الأحزاب، حيث وصل عددها بحسب مفوضية الانتخابات إلى ما يقارب 250 حزبا، وهو رقم كبير يرى فيه مراقبون أنه حالة سلبية، كونه سيسبب في تشتت أصوات الناخبين. طبعا في ظل الديمقراطية وفي ظل التعددية تسجل أنها حالة إيجابية، لكن هذه الكثرة أنا أعتقد أنها سلبية. لماذا؟ لأنه الكثرة العددية لم تنتج شيء، على العكس تشتت أصوات الناخبين، وقد ممكن أن تفتح أبواب أخرى. أغلب هذه الأحزاب والكيانات اللي تم تسجيلها الآن بعض منها اندثرت، يعني لا يوجد لديها واقع سياسي، لا يوجد لديها تفاعل اجتماعي. بالتالي أنا أعتقد أنها حالة سلبية أكثر ما هي حالة إيجابية. ويرى آخرون أن ارتفاع أعداد الأحزاب المشاركة بالانتخابات سيساهم في زيادة المحاصصة على حساب تقديم الخدمة للمواطن. طبعا هناك قاعدة في العمل السياسي بأنه كلما كانت التنظيمات الحزبية أكثر فهذا معناه أمر جيد ويدل على وعي المجتمع سياسيا، ولكن في العراق هذا استثناء عن هذه القاعدة بسبب نظام المحاصصة الذي تشكل به الحكومة في كل دورة، كما أن قانون الانتخابات لا يضمن القضاء على هذا النظام، وبالتالي زيادة عدد الأحزاب يعني زيادة الأحزاب المساهمة بتقاسم الكعكة الاقتصادية العراقية على حساب المواطن، وبالتالي أعتقد سوف يوسع هامش الفساد في الحكومات القادمة. ورغم أن تعدد الأحزاب تعتبر أحد أشكال الديمقراطية، إلا أن في البلاد تجاوز عدد الأحزاب المشكلة الرقم المعقول الذي لم تشهده أكبر الدول من حيث المساحة وعدد السكان. لوكالة الداعي نيوز، صالح العربي، بغداد.